إذا كنت تعاني من مشاكل في الصوتيات خصوصا في تسجيل الصوت أو في الميكروفون بعد التحديث الأخير تحديث iOS 15 خصوصا في تطبيقات السماعات كمثال تطبيق زوم أن الصوت فيه ما يشتغل نهائيا، فالحل جدا سهل. في البداية تفتح الإعدادات الخاصة بجهازك وتروح على خيار الخصوصية، وبعدها تدخل على خيار الميكروفون وتطفي تفعيل الميكروفون عن طريق التطبيق اللي فيه مشكلة كمثال التطبيق اللي فيه مشكلة سناب شات، أطفيه وارجع أشغله مرة ثانية وراح يضبط معاك من غير أي مشاكل.